ערב טוב على كل חברים. اسمه محمد صلاح. وظيفته مش اختطاف الكرة والتلاعب بدفاعات الفرق، لا، بل وظيفته اختطاف الأرواح والتلاعب بدفاعات دولة إسرائيل وجيشها. محمد صلاح صار هو الهداف التاريخي لشعب مصر بعد ما سجل هاتريك في صفوف جيشنا وضرب رقم قياس جديد. אני אומר למנהיגי מדינת ישראל, إذا كنتوا عجزانين عن مواجهة شرطي مصري مش مدرب، فكيف بتحكوا عن ضرب إيران وبتدعوا إنكم مستعدين لمواجهة متعددة الساخات؟ والله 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 إذا الشعب المصري هجم علينا ما راح ناخد معهم غلوة. الأرض بتتكلم عربي وما راح تتكلم عبري أبدا، مهما حاولنا التشويه وتزوير التاريخ والحقائق. لذلك أنا بقول وبكل أسف، bye bye إسرائيل، bye bye إسرائيل، bye bye إسرائيل.